تستمعون الآن إلى برنامج معا ننهض مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. المشاهدون الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع برنامج معا ننهض، وهذه هي الحلقة السابعة من حلقات مقومات التصور الإسلامي. وأردنا أن نختصر حقيقة في هذا المشوار حول مقومات التصور، ولكن أبت الحلقات إلا أن تجرنا إلى الطول بعض الشيء، وكنت أتمنى أن تكون أكثر اختصارا، ولكن إن شاء الله اليوم نكون قد تجاوزنا بالحلقات أو في الحلقات الست الماضية المحور الأول، وهو محور الحق جل جلاله من حيث وجوده ومن حيث ربوبيته وخالقيته وأسمائه وصفاته، ومن حيث ألوهيته سبحانه وتعالى، وما يجب للخلق تجاه ربهم. كل ذلك كان في الحلقات الماضية، وبإذن الله اليوم سيكون دخولنا إلى المحور الثاني، وهو محور الحق، محور الخلق. ومن باب التذكير، مقومات التصور أردت أن تكون في 4 محاور. المحور الأول هو محور الحق، المحور الثاني هو محور الخلق وهو الذي إن شاء الله سنتحدث فيه اليوم، المحور الثالث هو محور المسيرة أو الحكمة أو الكتاب الذي يحكم مسيرة الإنسان، المحور الرابع هو المصير الذي ينتهي إليه الإنسان في نهايات حياته، وإن كان بالموت أو ما بعد الموت. سيكون إن شاء الله الحديث اليوم عن محور الخلق. وإذا أردنا أن نقول ما هو الخلق، فباختصار الإجابة المختصرة هو كل ما سوى الله فهو مخلوق لله. يعني الله جل جلاله المتفرد، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كل ما سواه فهو مخلوق. فيدخل في عالم الخلق عالم الملائكة وعالم الإنسان وعالم الجن وعالم الحيوان وعالم الأشياء، الكون كله فيما الطبيعة بمختلف أكوانها، وعالم النباتات وعالم الأشياء الخفية حتى فيما يتعلق بالأحياء الدقيقة وغير ذلك. كل ذلك يندرج في مفهوم الخلق. فعندنا الحق والخلق. الحق جل جلاله ذكرنا كل ما يتعلق به سبحانه وتعالى باختصار، وندخل إن شاء الله اليوم فيما يتعلق بالخلق وخصائصه. والقرآن الكريم وهو يتكلم عن مسألة الخلق يرسي لنا عدد من الأسس. النقطة الأولى، القرآن في طريقة تناوله لمسألة الخلق لا يذهب إلى مسألة التفاصيل التي ربما يمكن للإنسان أن يتعرف عليها من خلال حركة العلم، ولكن القرآن يشير إلى المحطات التي يصعب على العلم اكتشافها، أو لا بد للعلم لأن يبدأ أن تكون له بدايات، وهذه يمكن أن نسميها بما يمكن أن يعرف بالهدايات. القرآن له هدايات، لكن باقي التفاصيل الله سبحانه وتعالى يقول فيها قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. وكأنما قصة الخلق وبدايتها يمكن من خلال العلم أن يتم التوصل إلى جزء كبير من هذه المسألة، وإلا لو كان ذلك متعذر وصعب أو مستحيل ما أمر الله سبحانه وتعالى به العباد ولا كلف به الناس، وما قال لهم قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. بالنسبة للدين، أي دين من الأديان لا بد له من حد أدنى لكي يسمى دينا، لا بد من حد أدنى لكي يسمى دينا. واحدة من هذه القضايا التي يعني لأي دين على الأقل ينسب إلى الأديان ويدرس ضمن فلسفة الأديان وعلوم الأديان، وخاصة ما يتعلق بالأديان والشرائع السماوية،
هنا لا بد من ثلاثة قضايا أساسية تشكل الحد الأدنى بين الأديان، وهنالك بعض الأديان ربما تزيد في ذلك. هذه الثلاث قضايا التي لا يمكن لدين من الأديان إلا أن يكون مشتمل عليها هي قضايا الإيمان والعقائد، وقضايا الكون والسرديات الكونية، وقضايا القيم والأخلاق. ويهمنا الآن إن شاء الله، لأن هذه القضايا الأربعة أو الأكثر من ذلك سأفصلها في حلقة مستقلة، ولكن يهمني في هذه الحلقة مسألة السردية الكونية. وهو أي دين من الأديان لا يترك أتباعه دون أن يجيب على جملة من القضايا العلمية والمعرفية فيما يتعلق ببداية الكون وبداية الخلق، فيعطي على الأقل أي دين من الأديان صورة لأتباعه ومن يؤمنون به حول بداية الخلق، كيف بدأ هذا الخلق، وعلامة تستند هذه البداية، ثم يخبرهم بعد ذلك عن بعض التفاصيل في قضايا الخلق اللي هي الأسئلة الوجودية، أسئلة الوجود: من أين جئنا، ولماذا جئنا، وما هي مهمتنا في الحياة، وإلى أين نحن سائرون، وما هو مصيرنا في نهاية المطاف. هذه السردية التي يمكن أن نسميها اصطلاحا السردية الكونية. السردية الكونية، وهي التي إن شاء الله تتعلق بها الحلقة الآن، حلقة اليوم، فيما يتعلق بقضية الخلق. كيف بدأ هذا الخلق، وما هي نقطة البداية، وأيضا خصائص هذا الخلق. هذه المسألة داخلة كما ذكرت في قضية السردية الكونية، وهي بشكل أو آخر تدخل ضمن ما يعرف الآن بنظرية المعرفة. أيضا نظرية المعرفة والعلم تدخل تقريبا في هذه المسألة، وبالتالي يملك على الأقل الدين المعين، وخاصة الإسلام. ونحن نتكلم الآن عن الإسلام باعتباره رسالة الله سبحانه وتعالى منذ أن أنزل الله آدم إلى بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، فإن هنالك سردية كونية محددة، سردية كونية محددة لا تكاد تختلف في مضمونها وفي إجمالها بغض النظر بعد ذلك عن تفاصيل، لكن تكاد تكون كل البشرية التي تؤمن بالدين الإسلامي على وجه التحديد لا بد لها من أن تكون في سرديتها الكونية محل اتفاق. فلا يمكن مثلا أن يكون هنالك حديث عن خلق الإنسان وبداية الإنسان مجهولة عند رسالة من الرسالات. هذه المسألة تقريبا شبه محل اتفاق بين كل الرسالات السماوية. إذن النقطة الأولى هو أن قضية الخلق تدخل ضمن محور السردية الكونية المتعلقة بقضية الكون والخلق. فما هي السردية الكونية أو القصة الكونية وقصة الخلق وفق التصور الإسلامي؟ طبعا هنا نحن الآن نتكلم عن الإسلام، ولكن بطبيعة الحال حتى غير أهل الأديان، حتى الذين مثلا ابتعدوا عن الدين وأرادوا أن ينطلقوا في نظرتهم للكون والإنسان والحياة نظرة مادية بحتة، لا بد لهم أيضا من سردية كونية، لا بد لهم من سردية كونية. هذه السردية الكونية أحيانا تستند مثلا إلى نظريات ذات طابع يعني يقال عنها علمي، ولكن كثيرا ما تكون مثلا منقوصة أو فيها اختلالات، أو دائما يأتي اللاحق بما ينقض فيها السابق، وبالتالي السرديات هذه الوضعية ليست أيضا كلها محل إشكال، ولكنها تجيب لأصحابها عن مسألة سردية كونية معينة وفق على الأقل النظريات أو ما أتيح من نظريات معرفية وما أتيح من علوم وبحوث ودراسات. وبالتالي نحن الآن سننظر إن شاء الله نقاط الالتقاء ربما والافتراق فيما يتعلق بالسردية الكونية الدينية والسردية الكونية ربما الوضعية، وإن كان الأساس عندنا هنا الآن هي السردية الكونية الدينية. فمثلا التصور الإسلامي فيما يتعلق بالكون يبدأ من نقطة مهمة جدا، وهي التي أجبنا عليها في الحلقات الماضية: كان الله ولم يكن شيئا قبله. كان الله ولم يكن شيئا قبله، فهو أزلي وقديم، كما قال الإمام الطحاوي الله وواصفا الله سبحانه وتعالى، قال: هو قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، فهو الأزلي الأبدي. الله سبحانه وتعالى الأزلي الذي ليس قبله شيء، والأبدي الذي ليس بعده شيء. هذه نقطة البداية في السردية الكونية للتصور الإسلامي. ثم بعد ذلك كان الخلق، وأول ما خلق الله سبحانه وتعالى من الخلق خلق الماء. الله سبحانه وتعالى خلق الماء. هذه مسألة طبعا الآن
لا أريد الآن أن أشغل الناس بكثير من التفاصيل فيما يتعلق، لكن أعطي على الأقل التصور الكلي، لأن هذا هو هدف البرنامج. كيف نتصور على الأقل قضية الخلق؟ قضية الخلق، كان الله ولم يكن شيئا فهو خارج دائرة الخلق، ثم بعد ذلك بدأت نقطة الخلق من خلال خلق الماء. وهنا أنا أحاول حقيقة أن أجمع النصوص الواردة في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم خلق الماء كما قال الله سبحانه وتعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. ثم بعد ذلك خلق الله سبحانه وتعالى العرش، ثم كان عرشه على الماء وكان عرشه على الماء. فبعد أن خلق الماء خلق جل جلاله العرش، وهو فيها حالة الملك والسيطرة والاحتواء للكون كله. فالله سبحانه وتعالى على الملك احتوى وعلى العرش استوى، وهذا الاحتواء والاستواء للكون ومن خلال استوائه على العرش جل جلاله كانت نقطة البداية في مسألة الكون، كانت نقطة البداية في مسألة الكون. وقد خلق الله سبحانه وتعالى ابتداء كما ذكرت الماء، ثم بعد أن خلق الماء وخلق الماء وخلق بعد ذلك العرش الذي يباشر منه الملك، خلق الله سبحانه وتعالى القلم. خلق الله سبحانه وتعالى القلم، والقلم هنا له دلالات عظيمة جدا، وهو فيما يتعلق بقضية العلم والمعرفة، وكأنما الوجود كله يبدأ من نقطة مهمة جدا، وهي نقطة العلم ونقطة المعرفة. ونقطة العلم ونقطة المعرفة أو نقطة العلم على وجه التحديد بالنسبة وصفا لله سبحانه وتعالى، لأن الله لا يقال له عارف ولكنه عالم سبحانه وتعالى. فالعلم سنلاحظ أن الله سبحانه وتعالى تتجلى أسماؤه في قضايا الوجود كله. فالسردية الكونية التي سنتكلم عنها لها علاقة بأسماء الله، لأننا ذكرنا بأن أسماء الله سبحانه وتعالى الكون كله إظهار لأسمائه. الخلق إظهار لاسم الخالق، ووجود العلم إظهار لاسم العليم، وجود القدرة اسم القادر، وجود الرحمة اسم الرحيم والرحمن، وهكذا. سنلاحظ بأن الكون كله في نهاية المطاف مظهر من مظاهر أسماء الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى خلق القلم، ثم قال للقلم اكتب، وطبعا يكتب بأمر الله سبحانه وتعالى. قال: وماذا أكتب يا رب؟ قال: اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. وهنا مسألة مهمة جدا، وخاصة كيف أن الإنسان يستفيد من هذه الرؤية الكونية وهذا التصور العظيم لوجود هذا الكون، أن نقطة البداية فيه كانت العلم. وهذه طبعا مسألة مهمة جدا عندنا ونحن نتكلم عن برنامج النهضة. لا نهضة بلا معرفة، ولا نهضة بلا علم، ولا نهضة بلا قلم، ولا نهضة بلا خطة. فالله سبحانه وتعالى أمر القلم أن يكتب الخطة الكونية منذ لحظة أمره بالكتابة إلى لحظة انتهاء هذا الوجود. أمر الله سبحانه وتعالى القلم أن يكتب كل شيء، وهذا مجازا أسميه الخطة الكونية، الخطة الكونية لهذا الوجود إلى قيام الساعة. يعني كل ما هو كائن إلى يوم القيامة فإن الله سبحانه وتعالى وضعه في الكتاب العظيم، وهو اللوح المحفوظ. هذا اللوح المحفوظ فيه أقدار الكون كله، خلق السماوات وخلق الأرض، عالم الملائكة، عالم الحيوان، أقدار الناس وأرزاقهم وأعمارهم، وكل ذلك مسجل عند الله سبحانه وتعالى فيما يسمى بالخطة الكونية للوجود منذ لحظة البداية إلى لحظة النهاية. إذن هذه مسألة مهمة جدا. إذا كان الله سبحانه وتعالى وهو الخالق العليم المدبر الذي ليس فيما يأمر به شيء خارج عن الحكمة أو شيء خارج عن العلم أو شيء منسوب إلى الجهل أو شيء منسوب إلى العبث، لا، ننظر إلى أن الله يبدأ الكون بكتاب. وهذا إن شاء الله سيجعلنا نقف بعد ذلك أيضا نحن فيما يمكن أن أسميه بكتاب النهضة. ما هو الكتاب الذي سنستند إليه في نهضتنا؟ إذا كان هنالك خطة الوجود بنيت على كتاب، وهذا الكتاب هو اللوح المحفوظ ويسمى أيضا الذكر في كتاب الله سبحانه وتعالى، هذا الكتاب الذي هو الذكر هو عبارة عن خطة كونية لهذا الوجود، وجود هذا الكون. إذن إننا خلق الماء، ثم خلق العرش، ثم خلق القلم، ثم
وضع الخطة الكونية للوجود في كتاب وهو اللوح المحفوظ. تبدأ بعد ذلك تخرج الخطط الجزئية سواء كانت خطة سنوية أو غيرها، تتنزل بعد ذلك في كل عام كما هو معروف من اللوح المحفوظ الذي لا يعلم ما فيه إلا الله سبحانه وتعالى، لأن هذا مما اختص الله به، فهو كتاب عنده عند اللوح المحفوظ. يأمر الله سبحانه وتعالى بأن تخرج من هذا الكتاب اللي هي الخطة الكونية اللوح المحفوظ، تتنزل في كل عام أقدار الكون وأقدار الخلق، وتنزل في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر، هي ليلة المقادير. إذن خلق الله سبحانه وتعالى القلم، ثم كتب بعد ذلك الكتاب الذي هو اللوح المحفوظ. وهذه هي الرؤية الحاكمة للوجود كله بدءا وانتهاء، وكان ذلك قبل 50,000 سنة من خلق السماوات والأرض. يعني لاحظ الآن أن هذا الكتاب اللوح المحفوظ كخطة كونية موضوع قبل 50,000 سنة من خلق السماوات وخلق الأرض. وهذه طبعا لها أيضا دلالات، وهو أن الخطة تسبق التنفيذ. هذه برضو من القواعد الإدارية التي تفيد في النهضة الإنسانية، وهو أننا نأتسي بالله سبحانه وتعالى في خلقه، في طريقة ترتيبه للكون. نحن في النهاية نتعلم لأن الله سبحانه وتعالى قال الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. فالله سبحانه وتعالى يعلم ابن آدم شيئا فشيئا. ثم بعد ذلك خلق الله سبحانه وتعالى السماوات والأرض وما بينهما، خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. وتشير طبعا كثير من آيات القرآن الكريم إلى أن الله سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض في 6 أيام. ولكن هنا لا أريد حقيقة أن أقوص في مسألة اليوم الذي ورد هنا، يعني ما هو هذا اليوم. طبعا هنالك أحاديث تشير إلى أيام بعينها، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين وكذا. ولكن في خلق السماوات والأرض هل هذه الأيام هي مثل أيامنا الحالية؟ لأن أيامنا الحالية مبنية وفقا لمسألة الخلق، اللي هو خلق السماوات والأرض ومسألة الشمس ومسألة الأرض ودوران الأرض ودوران الشمس. هذه الحلقة التي نراها في كل يوم تشكل بالنسبة لنا عنصر الزمن. لكن بالنسبة للزمن عند الله سبحانه وتعالى ليس هو مثل الزمن الذي عندنا. فإن اليوم عند الله سبحانه وتعالى هو ك1000 سنة مما نعد في أيامنا هذه. يعني أيام الله سبحانه وتعالى اليوم عند الله عز وجل ليس كاليوم عندنا بطبيعة الحال. وبالتالي مسألة اليوم هنا نتركها على كل دون أن نقوص فيها، نكل علمها إلى الله. لكن بعض العلماء ممن تكلموا في قضية الوجود ذكروا بأن العلم الحديث على الأقل أثبت بأن هنالك مراحل للخلق. مرت خلق السماوات والأرض مر ب6 مراحل تقريبا في الخلق. فقد يكون اليوم هنا محدد بالمراحل وبالأطوار، لأن الله سبحانه وتعالى خلق السماوات أطوارا وخلق الأرض أطوارا وخلق الإنسان أطوارا. فقد تكون عملية الخلق هذه التي مرت ب6 أيام قد تكون هذه عبارة عن الأطوار التي مرت بها عملية الخلق. وهنا نشير إلى أن القرآن يشير القرآن إلى خلق الأرض في 4 أيام وخلق السماوات في يومين. لاحظوا مع أننا ذكرنا في قضية الاستدلال بالخلق على وجود الله سبحانه وتعالى، ذكرنا بأن هذه الأرض تكاد لا تسوى شيء وضعيفة وصغيرة جدا، تكاد تكون نقطة صغيرة في خلق هذا الوجود العظيم. ومع ذلك الله سبحانه وتعالى يخلق الأرض في 4 أيام ويخلق السماوات في يومين. هنا طبعا لها أيضا دلالات عظيمة جدا، وهو أن مسألة الخلق عند الله سبحانه وتعالى ليست لها علاقة بأن الأمر الكثير يأخذ عند الله وقتا عظيما وكثيرا والأمر اليسير يأخذ عنده مثلا وقتا يسيرا. لا، إن النفس الواحدة عند الله سبحانه وتعالى يعني خلقنا جميعا كبشر وخلق السماوات والأرض كلها عند الله كخلق نفس واحدة، ليست هنالك مشكلة عند الله. ولكن يبدو والله أعلم إذا أردنا أن نتلمس الحكمة في أن الله لماذا خلق هذه الأرض 4 أيام وخلق السماوات في يومين، مع أن السماوات عظيمة جدا. وذكرت أن عالم المجرات كم مجرة في هذا الوجود، مليارات المجرات،
ونجد أن الأرض جزء من المجرة المعروفة عندنا اللي هي المجرة الشمسية، المجموعة التي هي جزء من المجموعة الشمسية، مجرة التبانة، وهذه طبعا فيها مليارات المجرات. هذه الأرض تكاد لا ترى في وسط هذا الوجود، ومع ذلك الله سبحانه وتعالى بحكمته، وأنا ذكرت قبل ذلك وربك يخلق ما يشاء ويختار، يختار حتى في قضية الخلق أن هذه الأرض البسيطة الصغيرة التي لا تسوى شيء في خلق هذا الكون العظيم يخلقها الله في 4 أيام، لأن الله يريد كأنما هي مكان التكريم ومكان الاستخلاف ومكان العمران ومكان نزول كلمته سبحانه وتعالى ومكان التعبد الاختياري للبشر ومكان الابتلاء للإنسان. وبالتالي ليست القضية أن الأرض والله أخذت من الله وقتا كثير لأنها لا. ولذلك الذين مثلا تصوروا أن الله خلق السماوات والأرض مثلا في 6 أيام ثم تعب واستراح في اليوم السابع، هؤلاء ناقضوا الرؤية الكونية للقرآن الكريم ونفى الله سبحانه وتعالى، وذلك قال وما مسنا من لغوب، لقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهم في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فالله سبحانه وتعالى لا يمسه لغوب، لا تعب ولا نصاب ولا شيء من ذلك، ولكن الحكمة في ذلك أن الله سبحانه وتعالى خلق الأرض في 4 أيام. وهذا الاهتمام كما ذكرت، هذه المسألة لها هذا البعد العظيم، بعد خلق الإنسان، بعد التكليف الإنساني، بعد تنزيل كلمة الله سبحانه وتعالى. يقول الله عز وجل في كتابه قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. وهنا طبعا خلق الأرض في يومين ثم قدر فيها بعد ذلك الأقوات والأرزاق وهذه في يومين آخرين، فصارت المجموع 4 أيام. ليست القضية هنا 6، لا، اليومين للخلق وخلق ماهية الأرض، ثم بعد ذلك تقدير ما فيها من أرزاق ومبارك فيها. يعني هذه مع بعض تقريبا أخذت 4 أيام. ثم الله سبحانه وتعالى يقول ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. إذن هنا نلاحظ أن الله سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض. هذه تقريبا الآن من حيث التسلسل ستلاحظ بأن الماء ثم العرش ثم القلم ثم اللوح المحفوظ كشيء أعدت فيه خطة الكون، ثم بعد ذلك خلق السماوات والأرض بهذه الطريقة المتسلسلة. نخرج إن شاء الله فاصل ونعود بعد قليل فلا تذهبوا بعيدا. لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات ليصل إلى جمهوره، ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687،
وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج معا ننهض مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نواصل إن شاء الله فيما كنا نتحدث فيه عن قضية الخلق، وهو أن الله سبحانه وتعالى بعد ذلك خلق السماوات والأرض. وهنا طبعا القرآن يشير إلى جملة من القضايا التي هي تفيد جدا لأهل الإيمان من الباحثين والدارسين الذين يدرسون قضايا الخلق والكون، ويطبقون قول الله سبحانه وتعالى: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. وأمر الله سبحانه وتعالى أيضا أن نتدبر في خلق السماوات والأرض، كما قال: إن في خلق السماوات والأرض لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. فالذين ينطلقون من الرؤية الإيمانية أيضا يستفيدون من الإشارات القرآنية والهدايات القرآنية فيما يتعلق بقضايا البحوث وقضايا الدراسات التي هي تضيء لهم الطريق وتشير لهم إلى نقطة البدايات. فمثلا القرآن الكريم يشير إلى أن مسألة خلق السماوات والأرض التي قال بأن الله عز وجل خلق السماوات والأرض في 6 أيام، يشير كذلك القرآن إلى أن السماوات والأرض في حقيقتها كانت كتلة واحدة، وذلك في قوله: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. طبعا هذه المسألة سنلاحظ إن شاء الله كيف أن الآن الدراسات العلمية وما يتعلق بالبحوث الكونية هذه، كيف أنهم استطاعوا فعلا أن يصلوا إلى هذه النقطة التي يسمونها هم طبعا بالانفجار الكبير. وهذا الانفجار الذي يعني تبدأ منه نقطة الخلق في البحوث والدراسات، نحن يمكن أن نسميه هي نقطة الانفلاق، هي اللحظة التي انفلقت فيها الأرض بعد أن كانت رتقا مع السماوات، حصل فيها نوع من الانفصام ما بين الأرض والسماوات. يقول الله فيها كما ذكرت: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. ثم بعد ذلك يشير القرآن الكريم إلى مسألة التوسع الكوني. حصلت قضية التوسع الكوني، وهذه إن شاء الله سنأتي إليها. يعني حصل تمدد وتوسع، وهذا التوسع إلى الآن تقريبا موجود، كما قال الله سبحانه وتعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. الآن تشير كل الدراسات البحثية إلى هذا التوسع، وهذا الذي في نهاية المطاف أيضا قد ينتهي بانفجار آخر لحظة النفخ. هنا أشير إلى بعض علماء الفلك الذين تكلموا عن قضية الخلق، لننظر إلى كيف يعني هذا التوافق ما بين البحث العلمي وما بين السرد القرآني للسردية الكونية. يقول علماء الفلك أن الكون كان كتلة غازية بالغة الكثافة متماسكة، يعني كانت كتلة واحدة متماسكة، ثم حدث الانفجار قبل حوالي 13 مليار و7، يعني ما يقارب من 14 مليار سنة. يعني خلق السماوات والأرض إلى هذا البعد الزمني، يكاد يرجع إلى هذا البعد. ثم حصل بعد ذلك الفتق ما بين الأرض والسماوات، والتوسع بعد ذلك في الكون، كما قال الله سبحانه وتعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. يقول ستيفن هوكينج، يقول هذا طبعا عالم فيزيائي ويعرف في الغرب بمسمى نيوتن الصغير أو نيوتن العصر. يقول: لم تكن المادة هي وحدها التي خلقت أثناء الانفجار العظيم. يعني لاحظوا الآن، هو يقول: لم تكن المادة وحدها
هي التي خلقت أثناء الانفجار العظيم، بل إن الزمان والمكان أيضا خلقا في ذلك التوقيت، لأنه فعلا لحظة الانفجار وتشكل الخلق ودوران هذه القوانين الكونية السائرة الآن، كل ذلك بطبيعة الحال شكل عنصر المكان وعنصر الزمان. يقول إن للمكان بداية إذن وللزمان بداية، ولا بد لهذا الانفجار، وهذه نقطة العبرة من كلام هذا العالم، يقول ولا بد لهذا الانفجار من إله حكيم خبير كان قبل الكون، كان قبل الكون. ونحن قلنا كان الله ولم يكن شيء قبله، لم يكن شيء قبل الله سبحانه وتعالى. هنا أيضا أشير إلى حديث للنبي صلى الله عليه وسلم الذي يبين كذلك بالإضافة إلى السرد القرآن الذي ذكرناه، بما أن النبي صلى الله عليه وسلم هو أعرف الخلق بالحق جل جلاله، وأعرف الخلق كذلك بالخلق. يقول حديث في البخاري: جاء أهل اليمن إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا جئناك يا رسول الله لنتفقه في الدين ولنسألك عن أول هذا الأمر ما كان. سبحان الله، هنا أهل اليمن وحكمتهم، لاحظوا بأنهم جاءوا لأمرين، ويمكن أن نسمي الأمرين بأنهم جاءوا للتعرف على نظرية المعرفة الوجودية ونقطة الخلق وبداية هذا الأمر، يعني وهذا سؤال عظيم لا يلتفت إليه يعني شخص بسيط. ثم نتفقه في الدين، كأنما فرقوا بأن أي دين لا يجيب عن هذين الأمرين ليس دينا. أولا، ما هي الرؤية السردية للوجود؟ قالوا جئناك لنتفقه في الدين، تفقه في الدين فيما يتعلق بالحلال والحرام وما يجب عليهم الاتيان به وما يجب أن ينتهوا عنه، هذا واحد. ولنسألك عن أول هذا الأمر ما كان، أي بداية الخلق كيف كان. فقال عليه الصلاة والسلام: كان الله ولم يكن شيء قبله، وكان عرشه على الماء، ثم خلق السماوات والأرض، وكتب في الذكر كل شيء، أي كتب في اللوح المحفوظ كل شيء. رواه البخاري. وفي رواية له البخاري يقول: كان الله ولم يكن شيئا غيره، وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء، وخلق السماوات والأرض. إذن نفس الطريقة، يعني نفس السرد الذي ذكرناه في السرد الموجود، السرد اعتمدت فيه طبعا على الجانب القرآني، ولكن هذا الحديث النبوي أيضا يؤكد لنا نفس الأمر. بعد خلق السماوات والأرض، بعد أن خلق الله سبحانه وتعالى السماوات والأرض، هنالك أيضا إشارة في القرآن الكريم إلى أن خلق الجن كان سابقا لخلق الإنس. وهنالك طبعا عالم الملائكة، يعني يبدو أن قضية السماوات والأرض بعدها أيضا قضية الملائكة وعالم الجن. وهنا طبعا لست بصدد أيهما كان أول، هل كانت الملائكة قبل الجن أم كان الجن قبل الملائكة، ولكن الذي ربما يكاد يكون تشير إليه كثير من النصوص أن عالم الملائكة هو عالم مقدم على عالم الجن، وعالم الملائكة طبعا مخلوق من النور، وعالم الجن مخلوق من مارج من نار. فيشير القرآن الكريم هنا كل ذلك، ونحن نتكلم الآن عن السردية الكونية في الخلق. الإنسان لم يكن موجودا، خلق كل ذلك، خلق عالم السماوات، عالم الأرض، ما في السماوات والأرض، أيضا ما في السماوات والأرض فيها الملائكة بطبيعة الحال، فهم مخلوقين. ثم خلق الله سبحانه وتعالى عالم الجن، وهو الذي هو من مارج من نار، وهو سابق لخلق الإنسان، لأن الله سبحانه وتعالى يشير إلى أن هذا الشيطان الذي هو عدو للإنسان وظل معادي له طوال مسيرته من لحظة خلقه إلى لحظة نهاية الكون، فإن هذا كان من الجن. أشار الله تبارك وتعالى إلى أن إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه، رفض السجود لآدم عليه السلام، وبالتالي هنا إشارة إلى أن خلق الجن سابق لخلق الإنسان. ثم بعد ذلك أشار القرآن الكريم في عملية الخلق كل هذا التطور، وصلنا بعد ذلك إلى هذا الكائن المكلف الذي يسمى الإنسان، وهو خلق آدم عليه السلام. والقرآن الكريم يشير إلى مراحل خلق آدم ثم مراحل خلق بني آدم، يعني القرآن يتكلم عن خلق آدم في لحظة من اللحظات: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
هذه الفترة من الفترات التي سبقت على الأقل الانحدار بعد ذلك لبني آدم من صلب آدم عليه السلام، لكن خلق آدم ابتداء، ويشير القرآن إلى أن أصل خلق آدم، وهذه مهمة جدا في تصور المسلم لمسألة الخلق، تصور المسلم لمسألة الخلق. أشار الله إلى خلق الإنسان من تراب، ثم صيره طينا، ثم صوره بيده ونفخ فيه من روحه، وأمر الملائكة بالسجود لآدم عليه السلام، ثم خلق نسل آدم عليه السلام من ماء مهين وهو المني كما هو معروف. إذا نحن أمام مشهدين مختلفين. آدم عليه السلام خلق من تراب، ثم هذا التراب يعني صيره الله طينا، يعني بعد أن خلط فيه ماء، ثم صوره سبحانه وتعالى بيده ونفخ فيه من روحه. إذا الإنسان نلاحظ بأن طبيعة خلقه متكونة من عملية المادة وعملية الروح، يعني أمرين مهمين. وبالتالي هذا سيأتي إن شاء الله ونحن نتكلم عن إنسان النهضة أو الإنسان المطلوب. هل سنتعامل مع الإنسان بنظرة أهل الطبيعة والنظرة المادية ونتعامل معه كمادة فقط، أم أننا سنتعامل معه كروح فقط، أم أننا سنتعامل معه روح ومادة؟ وبالتالي النظرة للإنسان نفسها لها علاقة بقضية النهضة. ومن هذا الباب يعني سيفيدنا هذا التصور في أن التعامل مع الإنسان على ما هو عليه هو أنه مادة، طين وماء وتراب وصلصال وغير ذلك، ثم هنالك روح مختلفة تماما عن يعني طبيعة البنية هنا بنية أرضية، وطبيعة البنية هنا بنية سماوية، بنية الروح. ثم الله سبحانه وتعالى بالنسبة لبني آدم أشار إلى قوله: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. إذن نلاحظ أن الله سبحانه وتعالى يشير إلى خلق بني آدم بعد أن أشار إلى خلق آدم. يعني هنا الآن نحن في طورين، خلقكم أطوارا، آدم والمراحل التي مر بها والأطوار التي عاشها، وكم كانت في كل فترة، كم أخذت فترة الطين، كم أخذت فترة التراب، كم أخذت فترة الصلصال، بعد كم سواه الله سبحانه وتعالى وصوره. هذا كله في علم الله سبحانه وتعالى، ولكن الله عز وجل يخبرنا بأن هذه هي المراحل التي مر بها الإنسان. لكن كم كانت وكم استغرقت هذه المسألة، وكيف كانت يعني طوال كل فترة، وما هي الخصائص، هذه كلها طبعا علمها عند الله سبحانه وتعالى. ولكن الله يشير إلى ذلك من باب أن يعطينا صورة عن سردية كونية متعلقة بالخلق المادي الطبيعي الكوني، ومتعلق كذلك بعالم الإنسان كيف كان خلقه. طبعا هنا من لحظة خلق الإنسان سنلاحظ بأننا تبدأ مسيرة جديدة في هذا الكون، وطبيعة ذات بعد مختلف تماما، حيث نلاحظ بأن عالم الملائكة هو ذات طابع نوراني وله إن شاء الله خصائص معينة، وعالم الجن له خصائص معينة، عالم الإنس أيضا له خصائص معينة. ولكن القرآن الكريم أشار بعد ذلك إلى خلق بني آدم، وهذا في مراحله الثانية، أن الله سبحانه وتعالى بعد أن أشار لقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه بعد ذلك، الجعل طبعا حال السيرورة في عملية التطور، جعل الله سبحانه وتعالى نطفة، وهذه النطفة طبعا تتشكل في رحم المرأة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. كل ذلك طبعا الآن يدرس في علم الأجنة، وقد كان قبل 1400 عام نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا التفصيل هذه الدقة وهذا التوصيف الذي لا يعلمه إلا العليم الخبير جل جلاله. فما كانت قريش ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الزمان يمتلكون الأرضية المعرفية والعلم الذي يتيح لهم في ذلك الوقت هذه الطبيعة للإنسان، وكيف تتشكل داخل الرحم، والأصول التي أيضا أتت منها هذه النطفة، وكيف كان ابن آدم في بداية الخلق. كل ذلك ما كان لرسول الله أن يعلمه، لأن الله عز وجل يقول: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض
ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. إذا الله سبحانه وتعالى ما أشهد أحدا من الناس خلق السماوات ولا خلق الأرض ولا خلق النفوس البشرية ولا خلق الملائكة ولا خلق الجن، كل ذلك تفرد سبحانه وتعالى بخلقه وحده، وبالتالي هو الذي يخبرنا عن نقطة البدء، ونتعامل نحن مع هذا الإخبار الإلهي ومع هذا العلم الإلهي الذي يملكنا إياه، نتعامل معه كحقائق غير قابلة للتكذيب، لأن هذه الحقائق التكذيب بها يؤدي إلى الكفر. هذه الطبيعة طبعا قضايا الحق، هذه تسمى قضايا الحق، يعني هذه الحقائق التعامل معها لا يحتمل إلا وإما أن تكون مصدقا لها فتكون مؤمنا، وإما أن تكون مكذبا لها فتكون كافرا والعياذ بالله، لأنها من قضايا الحق التي لا يتعرض إليها الشك. ثم بعد ذلك الله سبحانه وتعالى يقول فكسونا العظام ثم أنشأناه خلقا آخر. بعد خروجه من الرحم يبدأ الإنسان في مسيرة جديدة أيضا يصفها الله سبحانه وتعالى في سورة الحج، يعني بعد أن يخرج يا طفلا يحبو، ثم بعد ذلك يعني صبيا، ثم شابا، ثم كهلا، ثم شيخا، ثم يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا، ثم بعد ذلك يموت، ثم بعد وهكذا. ولذلك هنا نلاحظ فتبارك الله أحسن الخالقين، يقول الله بعد ذلك ثم إنكم بعد ذلك لميتون، أي بعد هذه المسيرة أنشأناه خلقا آخر، ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. إذن هكذا تكون إن شاء الله السردية الكونية لمسألة الخلق. وبإذن الله سبحانه وتعالى في حلقة قادمة سنتكلم عن خصائص هذا الخلق وكيف أنه يفارق الحق جل جلاله، فهنالك خصائص للحق سبحانه وهنالك خصائص للخلق، ونسأل الله عز وجل أن يعيننا ويوفقنا لما فيه الخير والسداد. والسلام عليكم ورحمة